Donc voilà هنايا في هذا l'exercice هذا cycle de Lenoir, on considère le cycle triangulaire réversible ci-dessous décrit par un gaz parfait. Ok, فوقاش ما كنسمع انا un gaz parfait PV égale à inertie. Ok, PV égale à inertie. Donc dans quel sens ce cycle doit être parcouru pour que le fonctionnement soit de type moteur. اشنو قلنا على le cycle moteur? Le cycle كيفاش خصها doit تكون être بوزيتيف. décrit. Là, là, le sens horaire ou la onde horaire. سي اوغير. Ah, c'est très bien. Donc, faites le diagramme هذا اللي عطانا. OK. Faites le diagramme اللي عطانا. OK. OK. Faites le diagramme. Donc, pour que ce cycle, OK, représente un cycle moteur, ce que le cycle décrit dans le sens horaire. OK. Il faut qu'elle soit, OK, il faut qu'elle soit décrite dans le sens horaire ou là dans le sens des aiguilles d'une montre. OK. اللي هو لو سونس اوغير. اشنو كنقولوا على السونس اوغير؟ هو هذا لو سونس هذا. يعني كيفاش غتكون السيكل؟ غتكون من هنا هكا، عاود نرسم له هاد لا فيغور وهذا. يعني باغمي هاد لي كيسيون بحال ما كتقدر تلقاهم انت في كيو سي ام. تكون السيكل ديالها بحال ما هكا، بحال ما هكا، يعني ا سي بي وتكون جاي في هاد لو سونس هذا. كيبان لك السهم صافي؟ مزيان؟ سوبر. دونك باغ لا سويت اشنو غيكون عندي؟ calculer le rendement ديال هاد لا ماشين هادي. مزيان. دونك لو روندومون دان موتور تيرميك. دونك شنو هو لو روندومون ديال الموتور تيرميك اللي عاد دابا كنا قلنا عليه؟ قلنا لو روندومون. اوكي. لا ديفينيسيون. شنو هو لا ديفينيسيون؟ قلنا في لا ديفينيسيون لو موتور تيرميك قلنا هو موان دبليو ديال السيكل sur Q reçu. Ok. Q absorbé par le système. La quantité de chaleur absorbée par le système. Ok. هاد Q هادي هي Q reçu absorbé par le système. تكون بوزيتيف. دبليو ديال السيكل فاش تسمع السيكل موتور، دبليو ديال السيكل راها نيجاتيف. داكشي باش كنضربو هنا في لو موان. اوكي. دونك كيفاش غنجي نحسب انا هذا؟ نجي نشوف كل ترانسفورماسيون بوحديتو. دونك دبليو ديال السيكل ايكال كوا دبليو ديال السيكل هو دبليو ا بي بلس دبليو سي بي بلس دبليو بي ا. عطانا ا هي في 0 بي 0، سي من ا ل سي. شنو عندنا من ا ل سي؟ ترانسفورماسيون ايزوبار. اوكي ايزوكور باردون. يعني كومبريسيون على البريسيون كيتزاد، هذا هو بي سي. اوكي. في 0 هو الاخر. دونك بحال تقول لي عطانا هنا ا فيها بي ا هي بي 0 في 0 تي 0. من ا جيت من ا لا جينا عاوتاني من ا جينا للسي. اوكي. من ا جينا للسي. شنو فيها السي؟ فيها 2 بي 0 فيها في 0 فيها لا تمبيراتور تي ديالها ايكال كوا تي غاز بارفي. غتكون هذه 2 تي 0 ياك. جينا من السي عاوتاني جينا للبي. بي شنو فيها؟ 2 في 0 فيها بي 0. لا تمبيراتور شحال غتساوي لنا لا تمبيراتور هنايا؟ 2 في 0 بي 0 تكون هنايا 2 تي 0. مزيان. عاوتاني من بي ل من بي ل رجعنا لبي 0 في 0 تي 0. دونك من هنا لهنايا هاد الترانسفورماسيون هذا. اوكي. الترانسفورماسيون هذا من هنا لهنا راه عرفناه باللي هو ايزوبار.
P égale un constant isobar هذا AC راه قلنا isocorp V égale constant هاد الترانسفورماسيون هذا ما عارفينش شنو فيه حنايا هذا ما هو isobar ما هو isotherm اوكي هاد الترانسفورماسيون اشنو كنلاحظ بي اون فونكسيون ديال في كيفاش غتكتب فونكسيون لينيير يعني بي غتكتب على شكل كتسمى داله تالفيه ولا فونكسيون لينيير واحد الكوفيسيون مثلا ا اوكي يكتب على اشكال ا في بلس واحد بي ا في بلس واحد تي بي علاش حيت كما كديروا في المات مثلا كيكون عندك y و x كتكون شي فونكسيون لينيير هكا ولا هكا y ايكال ا اكس بلس بي حتى هنا اللي كيلعب الدور ديال y هو البريسيون الفوليوم هو x ا في بلس بي متفقين وي مزيان دونك خصني نحسب دابا نحسب لي كونتيتي دو شالور ونحسب لو ترافاي اشنو غنجي نعمل هنايا الترانسفورماسيون اللي غيبدا لك اللي يجيك صعيب هو من سي ل بي نبدا لك من سي ل بي هو اللي فيه شويه ديال الصعوبه اوكي من سي ل بي la transformation BC est une droite, ok, transformation linéaire. Donc P, P en fonction de V, de V égale à A fois V plus petit b, fonction linéaire. فهمتي هذه علاش ولا ما فهمتيش علاش؟ فهمت علاش سي تري بيان. حيت اللي بغيت نحسب لو ترافاي موان بي دي في خصني نلقى العلاقه بين بي و في. دونك من لهنايا شنو كنلاحظ؟ غنجي لهنايا اوكي غنجي لهنايا ونشوف عندي من سي اوكي من سي ل بي غادي نشوف او بوان بي او بوان بي ولا او بوان سي او بوان سي شنو غتجيني او بوان سي غتجيني بي سي ايكال ا فوا في سي اوكي بلس بي غتجيني بي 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 ايكال ا فوا في بي بلس بي اوكي ايكال كوا في سي ايكال ا فوا في 0 بلس بي ايكال كوا في بي 2 في 0 يعني 2 فوا ا فوا في 0 بلس بي متفقين متفقين دونك من لهنايا الا بغيت نلقى في 0 شنو نلقى الا بغيت نلقى ا اون فونكسيون ديال لي بارامتر ندير هذا موان هذا موان هذا او لا لا بونت راه هو لا بونت كيفاش اش كنتو كديروا في المات كنتو كديروا اللي هو دلتا y سور دلتا x اللي هو غنقول دلتا بي سور دلتا في وديك لي دو بوين مناش كيدوز منهم من سي ل بي كيدوز هو هكذا من سي ل بي كيدوز من هاد لي بوين من سي البوين سي اللي عندها في سي و بي سي وكيدوز من لو بوين في بي و بي بي دونك ايكال كوا غندير له هو بي بي موان بي سي على في بي موان في سي الا كنتي عاقله عقلت يا أستاذ نعم عقلت هذا هو لو بون اوكي هو البونت بي بي ايكال كوا بي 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 هو دو في زيرو بي بي ايكال هو بي زيرو بي سي ايكال كوا دو بي زيرو على في بي ايكال كوا في بي دو في زيرو موان في سي هو في زيرو اوكي متفقين غتمشي لك هذه مع هذه غتجينا موان بي زيرو سور في زيرو هذا هو لا بونت A égale à moins P0 sur V0 أنا لقيته متفقين؟ وي سي تري بيان دونك من لهنايا إلا بغيت نلقى بي نعوض غير في شي إيكواسيون وحدة فيهم اللي حبيت فيهم نجي مثلا بي سي إيكال أ فوا في 0 بلس بي نجي نعوض دونك بي إيكال كوا بي هي بي سي موان أ في 0 إيكال كوا بي سي هي 2 بي 0 موان شنو هو أ هو موان بي 0 sur في 0 avec le moins tous les plus, il y a P0 sur V0 fois V0. Donc P, B égale 3P0. Donc ما عملت هنايا والو متفقين لقيت هذا كتسمو بالعربيه الارتوب عند الاصل دونك ليكواسيون ديال بي في الترانسفورماسيون بي سي لينيير كهاد الضغوات هكا بي اون فونكسيون ديال في ايغال ا ايغال كوا ا ايغال موان بي 0
fois V0 fois le volume V plus B اللي هي 3P0. وهنا لقيت l'équation ديال P en fonction ديال V. نورمالمون فاش كيكون عندي غاز بارفي كنقول باللي PV ايكال ان ار تي وكنجي كنحسب، ولكن هنا هاد المره عطيتك هنايا عطيتك هاد لا فالور ديال عطيتك هاد ليكواسيون ديال العلاقه بين بي و في في هاد الترانسفورماسيون هذا. متفقين؟ دونك ايكال كوا لو ترافاي. قلنا باللي لو ترافاي من بي ل سي ايكال موان بي فوا دي في. نعوض هنايا غتجيني موان بي 0 سور في 0 في 0 كونستانت في فوا دي في بلس 3 بي 0 فوا دي في. كلهم كنضربهم في دي في. متفقين؟ دونك متفقين. دبل في بي سي ايكال ا لانتيغرال. ندخلوا على دابا لانتيغرال تجيني موان بي 0 في 0 لانتيغرال ديال في دي في مناش من بي مناش كنمشي انا غنمشي من هنا من بي من سي من سي لبي من سي لبي من في سي لفي بي من في سي لفي بي. اوكي دبل في من سي لبي باش ما نختلطش في هادو. اوكي بلس 3 بي 0 لانتيغرال ديال دي في من في سي لفي بي qui est égal à moins P0 V0 V. اشنو البريميتيف ديال هذا؟ هي V au carré sur 2 اش كيساوي VC هو V0 VB هو 2 V0 plus 3 P0. البريميتيف ديال دي في هي V VC من V0 ل 2 V0. مزيان نجي نعوض هنا غتجيني موان P0 V0. اوكي غتجيني هنايا 2 V0 au carré moins V0 au carré sur 2 plus 3P0 2V0 moins V0. Ok. اشنو غتجيني هنايا؟ غتجيني 4V0 au carré moins V0 au carré. متفقين؟ جوج au carré V0 au carré 4V0 au carré moins V0 غتجيني moins P0 fois 3V0 au carré. Ok. وي اوكي كانت عندنا واحد لو موا هنا موان بي دي في باردون واحد لو موا خصنا نصحوها موان بي دي في. قلنا بلي بي ايكال موان بي سينا ما ضربناش في لو موا غادينا هنا بلس وغادينا هنا لو موا. متفقين؟ غادينا هنا لو بلس موان بي كنضربو في موان بي وهنا غادينا لو موا غادينا هنا لو بلس وهنا غادينا لو موا غادينا هنا لو بلس وهنا لو موا كنديرو موان البريسيون فوا دي في موان بي فوا دي في نسينا ما درناهاش. اوكي غادينا هنا بلس 4 V0 carré هكذا sur 2 moins 3 P0 fois V0. دونك إلا جمعنا هادو اشنو غتجينا؟ غتجينا هي 3 V0 au carré. اوكي هاد V0 غتمشي واحد V0 هنايا V0 مع V0 غتمشي غتجينا 3 V0 3 P0 V0 V0 sur 2 moins 6 P0 V0 حيت خصنا نقسمو على جوج هنا ونضربو بجوج. دونك غتجينا بلي لو ترافاي le travail ديال BC pardon من C ل B égale à moins 3 demi تبقى لك هنا 3 demi P0 fois V0. مفهومة الترانسفورماسيون لينيير عافاك؟ دابا أستاذ واش مفهوم الترانسفورماسيون لينيير؟ سوبر. دونك اشنو بقى ليا؟ بقات لي من A ل B من A ل C باردون من A ل C من A ل C شنو عندي من A ل C من A ل C ها هي هادي لو ترافاي من A ل C. من A ل C كيفاش نعمل من A ل C؟ من A ل C ايزوكور بمعنى لو ترافاي كيفاش داير الي نول لو ترافاي من A ل C الي نول ايزوكور في ايكال ان كونستانت دي في ايكال 0
متفقين؟ Oui. غيبقى لنا من هنا لهنا اشنو غيبقى لنا من بي ل A. شنو قلنا على من بي ل A؟ ترانسفورماسيون ايزوبار. دي كيسيون سامبل هادو، يعني دوبل في من بي حتى ل A، اوكي، من بي حتى ل A ايكالا موان بي A ولا بي بي بحال بحال، موان بي A، اوكي، فوا في فينال هو في A موان في بي كي ايكال كوا؟ هي موان بي زيرو ايكال كوا في A. في A ايكال كوا؟ ايكال في زيرو، في بي ايكال دو في زيرو. هذا عطينا موان في زيرو افيك الاخر بي زيرو، غادي نضرب في ديال بي A ايكال بي زيرو فوا في زيرو. انا سطرت عليه. متفقين؟ دونك دوبل في ديال السيكل هو دوبل في من شنو؟ دوبل في من، اوكي باش تشوفوا مزيان هنا، من ا ل سي. هنا في كونستونت هذا لقيناه ا ل سي، من سي ل بي ومن بي ل ا. دونك راه مشى. اللي جديد علينا هو الاخر من ا ل سي، من سي ل بي بلس دوبل في من بي ل ا كي تيغال دوبل في ديال السيكل. اشنو غتجينا؟ هذا بي زيرو في زيرو، الاخر موان 3 دومي بي زيرو في زيرو. دونك دوبل في ديال السيكل غنجمع هادو كلهم. اشنو غتبقى ليا؟ موان زان دومي موان بي زيرو في زيرو سور دو. وهنا لقيت دوبل في ديال السيكل. اوكي بيان سور غيكون نيجاتيف، حيت قلنا راه سيكل موتور، الموتور دائما تيكون نيجاتيف. دونك انت الا كنعطيك شي ترافاي بوزيتيف راه ماشي موتور هذاك. مزيان. Oui. دونك فاش كنقول كي شو كي سي اولا كنقول كي reçu هي لا chaleur absorbée par le système. C'est la chaleur absorbée par le système ou la reçue par le système. C'est la chaleur reçue par le système. C'est très bien. Donc, il a pris un Q ديال السيكل الا كنطلب مني كيو ديال السيكل هو انا راه هادي كيو شو. الا بغيت كيو ديال السيكل عندي دلتا او ديال السيكل ايكالا كيو سيكل برومي برانسيپ بلس دوبل في ديال السيكل Plus. ايكالا زيرو حيت سيكل. دونك كيو ديال السيكل كامله هي موان دوبل في ديال السيكل، ولكن كنقلب على لي كيو غوسو. يعني فاش كنقول شالور غوسو راه هي لا سوم ديال لي كيو اي افيك لي كيو اي هما لي كيو اي بوزيتيف غوسي بار لو سيستيم. اوكي Ok. دونك نجي للترانسفورماسيون من ا ل سي. اشنو قلت على الترانسفورماسيون ا سي؟ ايزوكور. متفقين؟ ايزوكور ياك. يعني غنقول بلي دلتا كيو اشنو قلنا عليها هي؟ كنا قلنا عليها هي سي في دي تي بلس ال دي في. في ايزوكور في ايكال ان كونستونت، يعني هذا ايكال زيرو، يعني غتبقى لك غير سي في فوا دي تي. دونك كيو من ا ل سي هي سي في فوا تي سي موان تي ا. مزيان. سي في ايكال كوا؟ سي في هي ان ار سور غاما موان 1 ياك. ان ار سور غاما موان 1 فاشنو فوا تي سي موان تي ا qui est égal à 1 sur gamma moins 1 NRTC. شنو هي NRTC؟ هي PC VC moins NRTA هي PA fois VA. ونجي نعوض 1 sur gamma moins 1. مزيان. 1 sur gamma moins 1 شنو هي PC fois VC؟ PC هانتي PC PC fois VC هي 2P0 fois V0.
PA fois VA هي P0 V0 de P0 fois V0 ok égale 2P0 fois V0 moins P0 fois V0 qui est égal à 1 sur gamma moins 1 fois P0 fois V0 كنظن شي ديجا تكوني خدمتيه ما فيه حتى شي مشكل اوكي وي معايا Oui. Ah, ça. دونك هذه راه بوزيتيف ولا حتى هذه راه غوسي Ah. اوكي مزيان نجو للاخر اوكي نجو للترانسفورماسيون الاخر قلنا من سي من ا سي من سي لبي اوكي من سي لبي كيفاش غنديرو من سي لبي اولا نجو سهل من بي لا من بي لا شنو قلنا على البي لا ايزوبار اشنو غتجينا في ايزوبار كيو بي ا اوكي هي لانتيغرال ديال دلتا كيو شنو هي دلتا كيو هي سي بي دي تي بلس ا اش دي بي ايزوبار بي ايكال ان كونستانت هذا غيجيك زيرو غتجيك هي لانتيغرال ديال سي بي دي تي هي سي بي فوا تي ا موان تي بي مزيان Oui. شنو هي تي ا موان تي بي هي ان ار غاما سور غاما موان 1 شنو هي تي ا موان تي بي شنو هي دونك غتجينا غاما غاما غتبقى على برا غاما موان 1 شنو هي ان ار تي ا هي بي ا في ا موان بي بي فوا في بي ديال الغاز بارفي ان ار فوا تي ان ار فوا تي هي غاما سور غاما موان 1 شنو هي بي ا في ا هي بي 0 في 0 شنو هو بي بي هو 2 في 0 بي 0 هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف هذه المره درجة. Négatif, oui. ماشي كي شو ماشي كي اللي كنقلب عليهم انا دونك هذا راه سي دي ماشي غوسو اوكي Oui. ما داخلش في كي شو كي غوسو اللي كنقلب عليها اشنو بقى لي بقى لي ترانسفورماسيون لينيير نو ترانسفورماسيون لينيير اللي بقى ليا هو مناش هو السي بي داك السي بي كيفاش غنلقى داك السي بي انا الا بغيت نلقاه الا بغيت نلقاه انا عندي لي شالور كلهم واحد اللي ناقصني عقلي مزيان اشنو قلنا قبيله قلنا باللي دوبل في ديال السيكل ولا كيو ديال السيكل بحال كيو ديال السيكل ايكال موان دوبل في ديال السيكل اشنو هي كيو ديال السيكل هي كيو سي ا بلس كيو بي ا كيو باردون كيو سي كيو ا سي بلس كيو سي بي بلس باردون ماشي دوبل في كيو بلس كيو بي ا مزيان كي تيغال موان دوبل في ديال السيكل علاش كنقلب دابا انا هذا ا سي السي لقيتو بي ا عندي هذا علاش كنقلب وهذا ديجا عندي دونك كيو سي بي ايكال كوا كيو سي بي ديال ترانسفورماسيون لينيير كيو سي بي ايكال كوا كيو سي بي ايكال موان دوبل في ديال السيكل موان كيو ا سي موان كيو بي ا مزيان Oui. شحال قلنا في دوبل في ديال السيكل موان بي 0 في 0 سور 2 ولكن انا باغي موان دوبل في ديال السيكل هي بي 0 في 0 سور 2 موان كيو سي ا اشنو هو كيو سي ا الاس P0 V0 sur 1 gamma moins P0 V0 ok gamma moins 1 moins cube BA اللي هي plus P0 V0 fois gamma P0 plus P0 V0 ok fois gamma sur gamma moins 1 هنايا V0 شنو عندي هنايا قلنا هي CP gamma sur gamma moins 1 moins P0 V0 donc PP نفيريفي غير لي فالور ديال الاخر le point B c'est très bien
اوكي شنو بقى لي دابا نشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف حتى هي دوكا شنو جو في فاكتوريزي باغ بي 0 في 0 ايغال بي 0 بعماية مزيان في 0 1 demi moins 1 sur gamma moins 1 plus gamma sur gamma moins 1 دونك ركزي معايا مزيان كي تيغال ا بي 0 في 0 غتجينا 1 demi plus gamma moins 1 sur gamma moins 1 هي هذيك gamma moins 1 sur gamma moins 1 هي 1 demi plus 1 شنو هي 1 demi plus 1 هي 1 sur 2 غتبقى اوكي غتبقى لنا هنا 1 plus 1 demi هي 3 demi بي 0 في 0 بوزيتيف هذه هي كيو ديال ترانسفورماسيون سي بي لينيير حتى هي راها كيو غوسو دونك كيو غوسو توتال لا كيو شو اوكي اش كتساوي هي لا الصوم ديالهم هي كيو ا سي بلس كيو سي بي هما لي بوزيتيف دونك اشنو غتجيك بي 0 في 0 3 دومي بي 0 في 0 بلس اشنو الاخرى اللي لقينا بوزيتيف هي بي 0 في 0 غاما موان 1 بلس بي 0 في 0 غاما موان 1 متفقين وي ودبل في ديال السيكل شحال قلنا هو موان بي 0 فوا في 0 سور 2 دونك لو روندومون هو موان دبل في ديال السيكل سور كي روسو شنو هو موان دبل في ديال السيكل هو بلس نضرب في الموان بي 0 في 0 سور 2 سور هادي 3 بي 0 في 0 سور 2 بلس بي 0 في 0 سور غاما موان 1 دونك من هنايا غنجي نضرب على هادو اوكي نمشي لهاد الان دومي مع هاد الان دومي شنو غيبقى لي هنايا بقى لي هنايا 1 اوكي 1 اوكي نمشي لي ان دومي نخليوها تجينا ان دومي سور 3 دومي بلس 1 سور غاما موان 1 اوكي دونك بحال غنضربو هنا في جوج غتجينا هنا 1 سور 3 بلس 2 سور غاما موان 1 دونك شنو غتجينا هنايا اللي هي 1 1 sur 3 fois gamma moins 1 plus 2 sur gamma moins 1 qui est égal à gamma moins 1 sur 2 plus 3 fois gamma moins 1 هذا هو le rendement ديال الموتور ديالي application numérique gamma égale à 1,4 1,4 moins 1 sur 2 plus 3 1,4 moins 1 وغنلقاها هي 0. هذا هو الروندومون ونضرب في 100 باش نلقاها 12.5%. قلنا راه دائما بين 0 و 1 هذا هو الروندومون ديال الماشين موتور تيرميك اللي عندنا